السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، ليلة سعيدة لكل أخوات والإخوان اللي باقين فايقين واللي نعسوا يصبحوا على خير حتى يشوفوا الفيديو إن شاء الله. كنشكر كاع الأخوات والإخوان اللي كيدعمونا ويشجعونا والمتتبعين ديال القناة، كنقول لهم شكرا على الثقة ديالكم فينا وفي القناة. وكنشكر كذلك كاع الناس اللي كتدعمنا وتشجعنا سواء من بعيد او من قريب. كنشكر خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن اللي كيشجعونا كذلك واللي كيثيقوا فينا. كنشكر الناس لي زابوني ديالنا اللي كيثيقوا فينا حتى هما، كنقول لهم شكرا بزاف على الثقه. وكنشكر الناس اللي عاودوا جدوا فينا الثقه، كنقول لهم شكرا بزاف. وكنتمنى ان الثقه ديالكم تكون في محلها ان شاء الله. وكنشكر وكنرحب بالناس اللي جدادين في القناه، كنقول لهم مرحبا بكم في قناه الاصدقاء بين خواتاتكم وخوتكم، قناه فتح حسان تيرف، قناه الكل. وكنشكركم بزاف وانا جد سعيد بانضمامكم معنا في القناه، ونتمنى اننا نكونوا خفافين الظل على قلوبكم ونكونوا كنفيدوكم. وهذا اللي كنترجو من الله، اننا نكونوا عند حسن ظنكم. بون، غادي ندوزو للكينتي ديالنا ديال غدا ان شاء الله، اللي غادي يكون في فانسن ريونيون 1 كورس 3 كينتي دو 29/8/2020 اتلي 3000 متر 3000 متر غروند بيست سوندري كورد اغوش 17 البارطون. الديبار غيكون مع 2:04 بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. الملاحظة الأولى في الكورسين إن شاء الله غادا تكون هي أن الكورسة غتكون ديابوليك افيك ان انديس 9، سيتادير يعني هاد الكورسة ما فيهاش ثقة، ما فيهاش ثقة. يعني ملي كتسمع حمقى افيك ان انديس 9 كورسة حمقى. يقدر يجي الكرون فافوري في الراس ويتبعوه الطواكر، يقدر الكرون فافوري يدير اللبارية وتصدق الكورسة مقلوبة. يعني هكذا باش كتكون الكورسة حمقى، هي ماشي صعيبة مي حمقى. بون، غادي ندوزو ان شاء الله التحليل ديالنا ديال لي شوفو، وغادي نبداو بالرقم 2 لو نيميرو 2. هادي فميلة عندها 5 ديال السنوات، نانا ريغوليير ديفيري دي كات بور لا دوزيام فوا في لا كارير ديالها. يعني هادي تاني مرة غتحيد الصبابط ب4. مزيانة في فانسن، ما عندهاش مشكل في فانسن. غادا دير اول مرة هاد لا ديستانس ديال 3000. راكب عليها ان بون بيلوت اللي هو جيلورميني. الى تأدبطات هاد العودة
مع 3000 متر مع لا ديستانس، راه تقدر دير اون سيربريز في لاريفي وتكون دون لي 5. سورتو انها ريغوليير وراكب عليها ان بون بيلوت. غادي ندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 8. هاد لو نيميرو 8 مال جينيتور فحل، عنده 5 ديال السنوات، ريغولي مي نص نص. طري بيان ديفيري دي كات، ملي كيكون محيط الصبابط بربعة كيكون زوين. وهاد ديفيري دي كات دارها 2 المرات في حياتو، الديفيري تحيد الصباط 2 المرات في حياتو بربعة، وجابهم بجوج، يعني 2/2 ديفيري دي كات. غدا ان شاء الله غيكون ديفيري دي كات. اول مره غيدير 3000. سي ان بازير بيلوتي بار لو فيس دو بازير نيكولا. وزيادة على هذا انه مزيان في فانسن هاد العود هذا، دونك راه il peut créer une belle surprise في l'arrivée. attention à ce 8. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9، الرقم 9. هاد نيميرو 9 نانا فميلة عندها 5 سنوات، تري ريغوليير، جي دي تري ريغوليير. طري بيان ديفيري دي كات، ملي كتكون ديفيري دي كات كتكون مخيرة. ما عمرها فاتت 2700 في فانسن، مي كيف ما كنعرفو مؤخرا لا فامي ابريفار رجعت اون فورم، ونيت العودة اون فورم، وكونفي ان بون بيلوت. Le deuxième basir, c'est Alexandre Abrivard. Attention à elle. هاد لو 9 اتونسيون حتى هي بالنسبة ليها راه تقدر تكون دون لي 5. غادي ندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11. هذا مال عنده 5 سنوات، معقول على العموم، كيدير المونطي و لاطلي افيك اون موين ريوسيت، يعني هو اغلبيه هو مزيان في المونطي، كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور بحال غدا. حتى هو اول مره غيدير 3000 بحال لا ماجوريتي ديال هاد لي كونكيرون اللي كاينين في هاد الكورسه. 99% منهم ما داروش 3000 الا واحد اللي دارها وما دارهاش في فانسن، دارها في اوتر بوديوم، حنا غنوصلو ليه ان شاء الله. دونك هاد لو 11 راه il peut créer une surprise في لاريفي، مي ممكن انكم ما تلقاوش عندنا في لا سيليكسيون
او بارمي لي شوفو سيربريز تقدروا ما تلقاوش، كوم انكم غتلقاو عاوتاني دي شوفو اللي ما هضرناش لكم عليهم هنا، وتقدروا تلقاوهم سوا بارمي لي سيربريز سوا تلقاوهم في لا سيليكسيون. نظرا باش نبقاو نهضروا عليهم وهذا وهذا، حنا كنختاروهم وكنربحوا بهم الوقت لينا وليكم. دونك لا داعي لضياع الوقت مادام غادي يكونوا ان شاء الله في لا سيليكسيون. غادي ننتقلوا اخواتي اخواني للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12. قبل ما نهضروا عليه اود ان اتقدم بالشكر je passe le bonjour et le remerciement à tous les parieurs du monde qui nous encouragent et qui assistent à nos vidéos sur notre chaîne Fatiha Saint-Turf. Merci, merci, merci beaucoup de votre soutien. وكذلك كنشكر الإخوان اللي كيكونوا معنا في اللايف دائما واللي كيساعدوا كذلك القناة بالنسبة للكتابة ديال لا سيليكسيون لا ديرنيير مينيت لا بوط نوار اكسيتيرا. كنقول لكم شكرا كل واحد من هذا المنبر بالاسم ديالو. دونك راكم معروفين، كاملين بكم كنقدم لكم الشكر. لا داعي لذكر الاسماء، كنشكركم بزاف. دونك غادي نرجعو نكملو التحليل ديالنا وغادي ندوزو لو 12. هذا الرقم 12 مال جينيتور فحل، عنده 5 سنوات، ريغوليي، كيكون مزيان ديفيري دي كات. تا هو il débute في 3000 في فانسن، مي دارها في ان اوتر بوديوم كان دارها في نانت، تكلاصا فيها 4. لو باب او سيكلي اون فرانس. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 15. هاد الرقم 15 مال جينيتور تا هو فحل، عنده 5 سنوات، ريغولي مي نص نص، يعني ماشي شي ريغولاريتي بزاف. محيد الصباط ب4 جوج المرات في حياته، ديفيري دي كات جوج المرات في حياته، وغتكون هذه هي الطروازيام فوا اللي غيحيد فيها الصبابط ب4. مي دوك جوج المرات اللي كنحيد فيها الصبابط ب4 ما دار فيها حتى شي حاجه ديسكاليفيا فيهم بجوج. كيكون زوين هو ديفيري دي بوستيريور، مي هاد المره عاوتاني جايبينو ديفيري دي كات. والمشكل ديالو هو زوين في فانسن زعما الصراحه. وما عرفتش علاش ديفيراو دي كات، واش ما باغيينوش يجي عاوتاني ولا شتا نسي شي تريك تمايا. ولكن ما نساوش بانه كونفي الان بون بيلوت اللي هو لوكانو
attention راه il peut créer une surprise إلا بقى في لي بون زالور، يعني إلا ما هش رجليه يقدر يدير شي سيربريز في لاريفي نردو منو البال. بنادم إلا دار إن بال باز يمكن أنه يرش به. دونك غادي ننتقلو لأنوتر كونكيرون إخواني أخواتي، اللي هو الرقم 16. هذا مال تا هو جينيتور فحل، عنده 5 ديال السنوات، ريغولي، كيكون مخير دي فيري دي بوستيريور بحال غدي ان شاء الله. حتى هو بحالو بحال خوتو ديبيت في لا ديستانس، اول مره غيدير 3000 متر بحالو بحال الخوت. سونطون يعني كيتفاهم مزيان مع دافيد طوماه، وهو اللي راكب عليه نيت غدا. دونك اتونسيون ا سو 16 كومبينيزون غانيونت او بلاسي، ولا كانت شي ديفايونس اتونسيون الوي. دونك غادي ننتقلو لاخر كونكيرون عندنا في التحليل ديالنا، اللي هو الرقم 17. لو شامبيون مال عنده 5 سنين، سي لو شوفال اباطر. الى سي لا ديتيان لا ديستانس راه مكاينش اللي غيحركو. دونك تولي في كما كنقولو سونطوفير. اون تيت غنحطوه في الراس ان شاء الله. دونك خواتي الى هنا نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا. كيف ما سبق وقلت لكم غادي يكونوا دي شوفو ما ربما ما سمعتوهمش في التحليل، غيكونوا في لا سيليكسيون ولا بارمي لي سيربريز، وتقدروا تلقاو شي واحد هضرنا عليهم تلقاوه ما كاينش في لا سيليكسيون وما كاينش في السيربريز. دونك غتبقى لنا ان شاء الله لا ديرنيير مينوت ولا بواط نوار الى ميثود دي جور. غنحاولوا ما امكن ان شاء الله، ولا كانت معاهم عاوتاني شي سيربريز جديده في لاكورس، ولا غنحاولوا ما امكن اننا ندوزوهم لكم غدا ان شاء الله قبل الكورسه باش تستافدوا منهم، ونحاولوا اننا ندوزوهم قبل الكورسه بوقت يعني ساعه ونص ولا ساعتين ان شاء الله قبل الكورسه باش تستافدوا منهم. علاش بغينا نتسناو وربما تكون شي سيربريز في لاكورس ان شاء الله. عفوا. دونك خواتاتي الى هنا نقول لكم تبارك الله عليكم، وبداية عطلة أسبوع موفقة إن شاء الله، ونتمنى أننا غدا نتخلصوا، وغادي نتخلصوا إن شاء الله بإذن الله. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون هي 17 12 16 8 9 2 7 13. 7 و 13 ما هضرناش لكم عليهم، مي هما كاينين في لا سيليكسيون. كنتمنى ان يكون واحد منهم في لاريفي اولا بجوج الى ساعدنا الحظ ان شاء الله، علاش لا، مي او موان نتمنوا ان يكون واحد منهم في لاريفي. دونك غادي نعاود لي وي نيميرو دو لا سيليكسيون دو لا شين فاتحه سانتيف بور لو كينتي دي 29/8/2020 à Vincennes هي 17 12 16 8 9 2 7 13. جو ريبيت
17 12 16 8 9 2 7 13. غادي ندوزو لي شوفو سوربريز 4 15. لي شوفو سوربريز 4 15 4 15. دونك خوتي الله يوفقكم، الله يجيب التيسير، وغدا ان شاء الله لنا لقاء اذا كان في العمر بقيه، وتكون قبل الكورسي ان شاء الله، باش ندوزو ليكم لا بوط نوار لا ديرنيير مينيت وما يتبعوها، لا ميثود دي جور، وإلا كانت شي مفاجأة ان شاء الله في الكورسة. دونك خوتي خواتاتي كنقول لكم مرة أخرى بداية أسبوع عطلة أسبوع موفقة إن شاء الله، وتكون تدخل عنا وعليكم بالتيسير والرباح، الله يجيبها سمينا، وإلى اللقاء، ودعواتكم لأخوكم فتحي حسن كالعادة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.